أنا قبل راجعت جهاز السيجا ماستر سيستم، فليش ما نراجع اللعبة ملعبة؟ ترى في النهاية هو كان منافس حق الجهاز الأسطوري الفاميكوم أو النيس. خلينا نشوف. كنسيدن، حان الوقت الجدية ونراجع اللعبة من أقوى ألعاب الجهاز. كنسيدن، واللي ترجمتها أسطورة سيد السيوف، وهاللعبة نزلت حصريا على جهاز الماستر سيستم. هي من تطوير ومن نشر سيجا، ونزلت في سنة 1988. ومثل ما تشوفون اللعبة هي لعبة مغامرات أكشن من الجانب المتحرك، وهي من الألعاب اللي على نفس شاكلة كاسلفينيا ونينجا جايدن. تعرفون شو الغريب؟ بالرغم من هاللعبة حلوة إلا أن ما شفنا لها جزء تكميلي خير شر. شيء غريب الصراحة، مو بعرف ليش. على كل حال خلنا نتكلم عن قصة اللعبة. تدور القصة في القرن السادس عشر باليابان، وتتكلم عن الساموراي هاياتو اللي مهمته قتال السحرة والأرواح الشريرة. السحرة سرقوا المخطوطات الخمسة وسيف سيد التنانين. هاياتو عنده دم التنين يجي في عروقه، ولازم يستعيد المخطوطات الخمسة وسيف سيد التنانين ويقضيه على أودا نوباناغا. تعرفون شو الطريف بالموضوع؟ النسخة الغربية البطل فيها شعره أسود، بينما في النسخة اليابانية أشقر. خل أذكر معلومة مثيرة للاهتمام: في نسخ الأحدث من الجهاز الماستر سيستم هم مزودين فيهم بعض الأجهزة بشريحة صوت اسمها FM، واللي من دورها تحسين جودة الصوت وجعله قريب من الأجهزة الأحدث. شوفوا المقارنة. لاحظتوا الفرق؟ التفضيل بين النسختين هي مسألة آراء شخصية. نرجع للعبة. هي نفس ما قلت لعبة أكشن من الجانب المتحرك. التحكم بسيط جدا،
في زر القفز وزر الضرب بالسيف، ما في شيء زيادة، وهذا شيء متوقع. نظام اللعبة صح انه بنظام المراحل، لكن في اختلافات عن الألعاب الأخرى. انت في البداية بتلعب في مرحلة، يوم تخلص منها تطلع خريطة مقاطعات اليابان. النسخة الكورية حطوا فيه المقاطعات الكورية للعلم. المهم انت لازم تختار الوجهة التالية أو المرحلة القادمة. زر القفز عشان تروح لهالمكان، وزر الضرب عشان تختار بينهم. أنا مش فاهم ليش التبديل الاختيار يكون على زر خاص؟ ما انتبهوا على شيء اسمه أسهم التحكم؟ وثاني شيء، ليش أسماء المراحل بالخريطة مكتوبة بالياباني؟ هذا بيصعب عليك يوم تتقدم، ما راح تعرف إذا هالمرحلة مريت عليها مسبقا ولا لا. ما لك إلا تحفظ شكل كلمة. على كل حال مهمتك الرئيسية هي العثور على المخطوطات الخمسة والسيف التنين، وتلازم تسوي هالشيء انك تدخل المراحل وتغلب الرئيس اللي فيها وتحصل على المخطوطة وتتعلم حركات جديدة تفيدك في تقدمك. وصدقوني كل ما تعلمتوا حركات أكثر كل ما سهلت عليكم اللعبة، وأنصح بهالشيء. في بعد مراحل التدريب وعددهم 4 بالخريطة، وهذيل صعبين جدا لكن مكافأتهم كبيرة، بأن البعض يكبر عداد الطاقة والبعض الآخر يقوي من دفاعك. خل أنوه بعد أنكم يوم تخلصوا مرحلة تذكروا كيف كان شكلها بالخريطة من ناحية الاسم، لأنكم إذا دخلتوه مرة ثانية عادي تلعبونه بعد مرة. طبعا مش كل المراحل ينطبق على هالشيء، والحسن الحظ أغلبها الباب الخروج مالها يكون موجود في بدايتها، وما يكون موجود إلا إذا كنت مخلص المرحلة مسبقا. خلينا نتكلم عن الأشياء اللي أنت تحصل عليها. في عندك القنينات اللي تزود طاقتك بشكل جيد، وأحيانا يطلعون بشكل مفاجئ أنت وحظك. في بعد الدورق اللي جدا يساعدك يوم تخلص طاقتك، هذا بيعبيها بشكل كامل تلقائيا. ومرات تحصل سيوف اللي وظيفتها انها تقوي ضربتك حسب ما قرأت. من يدري، هذه من الألعاب اللي ما تقول لك شو تسوي الأغراض المعينة. في بعد المجسمات اللي تعطيك حياة إضافية يوم تاخذها، نفس ما ذكرنا. بعد في المخطوطات اللي تاخذونها من الرؤساء بعد ما تغلبونهم. بالنسبة للأعداء فهم الأعداء الاعتياديين، نفس الخفافيش والطيور والهياكل العظمية والعناكب والآخرة. بس حقيقة البعض أشكال تخوف. وعموما أجواء اللعبة فعلا موحشة بشكل كبير، رغم أنها مش متنوعة من ناحية البيئة. خلصنا من شرح الأساسيات الحين، خلينا نبدأ بالمغامرة من أول ونغطي المراحل الرؤساء وندش في رحلة البحث عن المخطوطات الخمسة مع السيف التنين. أول مرحلة في ممشى بين أشجار الخيزران، وشكله مكان مهجور وموحش، وعجبتني كمية التفاصيل اللي محطينها. وهي مرحلة خطية بحتة، وأنت بتواجه مختلف الأعداء، سواء من الجماجم الأشباح والحشرات وقرود الزومبي والآخرة. هي مش مرحلة صعبة. بعدين راح تطلع خريطة ونروح بعدين للمرحلة اللي فوق. هالمرحلة عبارة عن مبنى مهجور وتلازم تصعد فوق. التفاصيل بهالمبنى حلوة وتصور لك فعلا إنه مكان مهجور. يا سلام عليهم الصراحة. لاحظوا تمثال بوذا هذا، أقدر أصعد تقريبا على كل جزء منه. أنا أدري إن هالشيء ما منه فايدة، بس الاهتمام بالتفاصيل جميل. المهم التقدم لين الحين ماشي تمام، وما واجهت مشاكل كبيرة لين ما وصلت هني. هالحقير ما يعطي المجال إني أصعد، والساد علي. قم الجرع. أخيرا في عدو يستخدم سلاح المنجل، هذا بتقدر تغلبه لو تميت مكانك وضربته يوم يقرب صوبك، بس لسبب ما أنا انضرب، ما أدري ليش. المهم واجهت أول رئيس باللعبة اللي شكله تقول تاير مع السيارة. أنت لازم تضربه أول ما ينزل صوبك، واحذر من هالنيران. أكيد بموت مع ما ذاك الحقير نقص الكثير من طاقتي. أتمنى أنهم يحطوني عند الرئيس عاد. الحمد لله أنا هالمرة قدرت أقضي عليه، نظراً أن طاقتي رجعت بعد ما خسرت حياة، وحصلت على أول مخطوطة. بس شو هالإنجليزي ملقع هذا؟ اقرأوا. ذو have learned the art of jumping high. شو يقصدون بذو؟ اسم البطل؟ لا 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 لا، اسم البطل هاياتو.
يمكن قصدهم You have learned the art of high jump. يمكن هالمقصد. المهم مثل ما فهمتوا أنا تعلمت قدرة القفز العالي اللي تسويه على فوق زائد زر القفز، وهي مفيدة جدا. بعد ذلك راح تطلع من المبنى واطلع من باب الخروج على طول. بعدين روح لهالقارة وبتلعب في مرحلة بركانية وشوفوا مدى التفاصيل الرائعة اللي فيها. ولكن من هني انت بتلاحظ أول عيوب اللعبة، وهو أن الأعداء يطلعون بشكل مفاجئ وغير متوقع. لازم تكون سريع البديهة هني. هالهيكل عظمي على سبيل المثال رفع ضغطي، بس على حظي طلعت القنينة اللي تزود طاقتي. نصيحة، يوم توصلون لهالمكان اللي فيه البابين روحوا الباب السفلي، بتدخلون غرفة مصغرة مع كم منصة وبتحصلون دورق وطلعوا منها. لاحظوا صورة أليكس كيد، وهذه واضحة إنها محطوطة عمدا. ليش محطين صورة أليكس كيد هني بالتحديد؟ لاحظوا في مرحلة بركانية. لازم اكتشف اللغز، خلوني افكر. عرفت، شكلها نبوءة. شخصية أليكس كيد راح تنتهي شعبيتها ويحل سونيك مكانه، لهذا هم حطوا صورته في مرحلة بركانية على اساس ان نهايته طالعة بالمستقبل. من يهتم بهالشيء على كل حال. انت بعدين روح للباب العلوي وشوي كمل قدام وبتخلص من هالمرحلة اللي ما فيها رئيس لحسن الحظ. بعدين ادخل هالجزيرة وبتلعب في مرحلة الشلال. إذا صعدت السلالم في الجهة اليسرى واستمريت فوق بتحصل على مجسم يعطيك حياة إضافية. بعدين انزل وروح للمنطقة اليمنى وصعد السلالم إلى ما توصل للشلال. هني عاد بيرتفع ضغطك بسبب الصخور المتساقطة، خاصة في الحفر. شفتوا؟ أنا هني حسبت حسابي وكنت أدري إن في صخور بتطلع وقدرت أتفاداها. اللاعب العادي ما بينتبه وعادي يموت. المهم تقدمت شوي ألين ما لقيت كوخ، طبعا في رئيس داخل. شكله غريب، لافع عمامة على وجهه وشايل الهراوة. المهم أنا أحاول أضربه بس ما يصير في شيء، وهو يتعور أحيانا بس الأفضلية له ويسبب وايد من الضرر. شو لازم أسوي؟ أكيد عنده نقطة ضعف، مستحيل ما عنده. مع بضعة محاولات اكتشفت أن نقطة ضعفه في قدمه اليسرى. يوم هو يبرزها أو يمشي عليها اضربها على طول. عدا ذلك هو رئيس جدا سهل. Thou have learned the slash with your sword. ما بقعد أصحح كل شوي. الزبدة أني تعلمت ضربة قوية بالسيف من الأعلى للأسفل وتسويها بالضغط على فوق زائد زر الضرب، وهذه مفيدة جدا بحيث أنها تقتل الأعداء المنخفضين. بعد خل أسميها بالضربة الواسعة نظرا أن نطاقها واسع وتضرب من فوق لتحت. بعد نروح للبقعة هذه في الماء، بتلعب في مرحلة تدريبية. إذا تعودت بس بضربة واحدة بتطلع منها. هي مرحلة قصيرة بس تكون أصعب من المراحل الاعتيادية. هالأسهم جدا مزعجة وهي تنطلق بحسب توقيتك بس بالتقدم. عموما بحكم أن هذه مرحلة تدريبية قدرت أخلصها اللغة الإنجليزية بهاللعبة رايحة فيها. Thou didst very well. As reward, thou shalt be granted an increase in life. المهم عدد طاقتي كبر هني. اضطريت هني اني ارجع لمرحلة الشلال، لكن لحسن الحظ في باب الخروج هني من بدايتها. اضطريت اني ارجع للمرحلة البركانية والعبها من اول، لكن هالشي في صالحي عشان اقدر اشيل الدورق للمرة الثانية بعد ما ضيعته على الرئيس الثاني. روح لهالمنطقة وبتلعب في مرحلة تدريبية ثانية. هني عاد بيرتفع ضغطك من السهام واللي راح تطلع من كل صوب، ولازم تصدم بالوقت المناسب وفي اللحظة المناسبة. والمصيبة ان في اسهم ما راح تعرف مكانها الا بعد ما تضرب منها وتعيد المحاولة. شيء يرفع الضغط، لكن خلني ارجع واذكر ان المكافأة بتكون كبيرة. انا قدرت اخلصها بشكل ما، وهالمرة خلكم من الكلام المنقع والتكليتشات اللي فيه. هو قال لي اني حصلت على حلية الحظ، هذه ببساطة تقوي دفاعك يوم تتلقى الضربات من الأعداء. روح لهالمرحلة بعدين وبتلعب في مرحلة الجسر.
هالمرحلة مزعجة وانت لازم تستمر بالتقدم بدون أي تباطؤ، لأن هالفقاعات بتعورك وعادي أنك تطيح في الحفرة مثبتها. على كل حال الحمد لله اللي قدرت أخلصها، ولحسن الحظ إن ما فيها رئيس. فكروا فيها، ساموراي ما يقدر على فقاعة؟ المهم روح لها المنطقة بعد ذلك وراح تلعب في مرحلة تدريبية أخرى. ما عليه، حاول تكون صبور هالمرة، وأدري إنها مرحلة مزعجة بس فكر بالمكافأة، طاقتك راح تكبر بشكل أضخم، ولهذا أقول المكافآت المراحل التدريبية كبيرة. روح بعدين لمنطقة في الجهة اليمنى وبتدخل في مرحلة جديدة اللي هي داخل القصر. صح انها تشبه المراحل التدريبية منظريا، لكنها مش بنفس صعوبتهم. انت بتدخل غرف تحصل فيها الأغراض المساعدة وتطلع منها، يعني في فايدة من دخول الغرف هني. طبعا الضربة الواسعة هني بتساعدك بشكل كبير جدا، وهي تضرب على نطاق واسع لحسن الحظ. الهيت بوكس او نظام تلقي الضربات مضبوط بهاللعبة ومنطقي. على كل حال في نهاية المرحلة بتواجه رئيس الدودة ثنائية الرأس، مش رئيس صعب للأمانة، بس استخدم الضربة الواسعة نظرا انها جدا قوية، ومع مرور الوقت بتغلبها وتحصل على المخطوطة. حسب ما فهمت تقدر تستخدم الستلث؟ لا مش بالضبط، لأن هالحركة تسويها وانت خافض راسك. انت بتسوي الضربة المنخفضة اللي تضرب على نطاق واسع وتضرب حتى الأعداء اللي يوم وراه. خلينا نسميها الضربة الدائرية. روح بعدين المنطقة اللي فوق وراح تدخل في مرحلة المبنى المهجور. طبعا نفس النظام، تقدم واستمر بالصعود فوق. هالمبنى أصعب شوي من المبنى السابق، وهذا شيء طبيعي، وبتشوف وحوش جديدة. الضربة الدائرية راح تكون نافعة هني، بس بتلاحظ بعد مشكلة الظهور مفاجئ للأعداء في بعض المناطق. اللعبة بشكل عام تقول لك لا ترخي دفاعاتك في أي لحظة. في وحوش للأمانة تصميمها مرعب. بصراحة أنا ما أعرف شو وضع اللعبة في زمنها، كانت بتكون فعلا مرعبة على صغار السن ذاك الوقت. رغم ذلك ما سمعت حد اشتكى من المحتوى اللي فيها، وهذا شيء غريب، شكلها مرت مرور الكرام. المهم هالمرحلة مش صعبة لهالدرجة لو كنت تلعب انتباه. يوم تتقدم أكثر وتصعد لأعلى المبنى راح تواجه رئيس يرق الطائرة. تصميمها بصراحة مرعب، وهي تنزع عليك أطفالها. المهم أنت بس اضرب بطنها بالضربة الواسعة. يوم تثبت فوق اضربها بشكل عادي، مع شوي صبر بتغلبها وبتحصل على المخطوطة التالية. كالعادة خلكم بالكلام المضروب، والزبدة انكم تقدرون الحين تنفذون الضربة الواسعة في الهواء، وهذه اهم ضربة لازم تتعلمونها وبتعرفون ليش لاحقا. روح بعدين للمنطقة اليمنى وبتدخل في مرحلة الغابة. هالمرحلة بصراحة مش صعبة، وانت بتواجه اعداء من القرود والنباتات المتوحشة بالاضافة للحشرات. هذه مرحلة قصيرة جدا وبتمشي حالك فيها. المحزن بالموضوع ان هذه مرحلة الغابة الوحيدة باللعبة. روح بعدين للمنطقة السفلية هني وراح تدخل في مرحلة شلال أخرى أصعب من سابقتها، مش تعجيزية بس في أشياء مزعجة جدا. أولا أنت راح تصادف هالصخور المزعجة اللي تخرب تقدمك، بس الحمد لله هم ما ينقصون كثير من الطاقة، نظرا ان دفاعي صار أقوى بفضل مراحل تدريبية، وهم مقدورين عليهم رغم كل ذلك. بعدين بتصادف شوي منصات مع مواجهة كم عدو، وبتشوف شلال ثاني وخليك منتبه. تجاوزت الشلال وتقدمت شوي كيف أنا غفلت عن هذه؟ كان المفروض أتوقع ظهور صخور في مكان قريب من الحفر. هني يطلع أحد العيوب الأخرى للعبة، وهي الاندفاع بعد تلقي الضربة، وللأسف وراء كاسلفينيا ونينجا جايدن انتقل لها اللعبة. النوك باك أو الاندفاع بعد تلقي ضربة شيء أكره بكل قوة في عالم الألعاب. أنا أتفهم أنه يعطي واقعية بحيث أنك ترتد من بعد الضربة، لكنه شيء مزعج. على كل حال الحمد لله أنك ما تخسر الدورق مالك يوم تموت، وأنا بشكل ما تجاوزت هالمكان المزعج وتقدمت ووصلت الكوخ. رئيس المرحلة هو العين البشعة، أنت بس اضربها بالضربة الواسعة القوية واحذر النيران اللي تطلقها. مش رئيس صعب أبداً.
بتتعلم حركة الهجوم الهائج. إذا ضغطت زاوية فوق أثناء المشي، شخصيتك راح تهاجم وهي تمشي، وهي مفيدة لو تواجه الوحوش اللي يطلعون قدامك، لكنها مش نافعة مع الأرضيين أو حتى مع اللي يطيرون. المهم، أنا طلعت من مرحلة، رحت للمرحلة العلوية هني، وهذه مرحلة شلال أخرى، لكن لحسن الحظ إنها مش طويلة وقصيرة نسبيا وما فيها أي رئيس. روح للجهة اليمنى وراح تدخل المرحلة التدريبية الأخيرة، هذه حرفيا الأصعب بينهم، وإذا أنت ما تقدر عليها تقدر تتجاهلها وتكمل دربك. وأنتوا على فكرة أنتم مش مجبورين أنكم تخلصون كل المراحل التدريبية باللعبة، لكن عموما مكافأتهم كبيرة وأنتوا أحرار في قراراتكم. على كل حال مكافأتكم هني هي حلية الحظ، واللي راح تزيد من قوة دفاعكم بشكل أكبر من المعتاد. روح لهالمنطقة السفلية وراح تدخل في مرحلة قصر أخرى. الهجوم الهائج راح ينفعك بشكل جيد هني، وبتحصل الغرف تعطيك أشياء مفيدة. في أعداء غريبين نفس السلاحف اللي تتعلق عليك، وهم حتى ما يموتون بسرعة بالضربة الواسعة القوية، لكن هزيمتهم مش صعبة عموما. لما تتقدم أكثر راح تواجه رئيس المرحلة اللي هو عبارة عن جمجمة شبح عملاقة. هاجمها بالضربة الواسعة واحذرها يوم تتجزأ، وانتظر بأجزائها عشان ما تحدث فيك ضرر مستمر. يوم تتجمع مع بعضها عاود الهجوم مرة ثانية وراح تقضي عليها، وهالمرة انت راح تحصل أخيرا على سيف سيد التنانين. اوكي، نفذنا مهمتنا بنجاح، حصلنا على كل المخطوطات بالإضافة للسيف التنين. الحين دش القصر الأخير ونواجه أودا نوباناغا. القصر الأخير يسارنا مباشرة. حاولوا هني في البداية تمرون بسرعة في منطقة الجسر، لكم إذا تأخرتوا أكثر يصعب عليكم الموضوع. يوم تدخلون القصر الهجوم الهائج بيساعدكم بشكل جيد، وفي غرف فيها الأغراض المساعدة بعد، لكن بتصادفون بعدين غرف فاضية ما فيها شيء غير وحوش فقط. ما أدري شو الفايدة من تواجدها، تضيع وقت ولا مجرد فخ؟ على كل حال في غرفة شوي مزعجة، هالعدو قاعد يطلق علي وأنا ما أقدر أسوي الهجوم الهائج عشان ما أطلع من الغرفة بالغلط. خلينا نشوف. أوكي يلا نتوكل. على كل حال مع الاستمرار بالتقدم راح تواجهون رئيس يونين ساي، هذا السيد الرؤساء باللعبة. أنت بس هاجم كرات النارية اللي يطلقها واحفظ حركتها، يوم تتخلص منهم كلهم راح يموت، وبتواجه الرئيس الأخير أودا نوباناغا. أول شيء بتلاحظ الصخور المزعجة وهو بعد يطلق عليك طلقات، أنت لازم تهاجم راسه بشكل رئيسي وفي الوقت المناسب، وتلاحظ من طاقته ما تنقص، تهجم راسه بس وما عليك. بعدين بيتغير وجهه لوجه الشيطان واستمر بالهجوم. بعد ذلك راح يتغير وجهه للهيكل العظمي، ومن هني طاقته راح تنقص. استمر بالهجوم عليه الليل ما يموت وبتهزمه وبتختم اللعبة. الحمد لله خلصناها. خلينا نشوف النهاية. Unbeknownst to anyone, thou hast killed the monster, and the battle is done. A cauldron of fire envelops the enhanced castle, scorching the heavens. The darkness clears, and light returns to the land. Thou beginnest to journey in silence to a place unknown, with no one knowing thy deepest thoughts. ارقدي بالسلام أيتها اللغة الإنجليزية. المهم زبدة الكلام نهاياته قضى على الشر واشتعلت النيران بالقصر وحل السلام بالأرض. قرر بطلنا إنه يبدأ رحلته في مكان مجهول ما حد يعرفه. مكان مجهول ما حد يعرفه؟ لهذا السبب ما شفنا الجزء التكميلي هاللعبة، ما حد يعرف وين راح. على كل حال
شو الرأي النهائي بخصوص لعبة كنسيدن؟ هي للأمانة لعبة ممتازة جدا ومن أحلى ألعاب الجهاز الماستر سيستم. الرسوم فيها تفاصيل جميلة رغم أن اللعبة على جهاز 8 بت، وضبطوا أجواءها الكئيبة والموحشة. وبصراحة بعض الوحوش والرؤساء أشكالهم مرعبة والراكبة على الأجواء. لا ننسى الساوند تراك اللي هو الآخر ممتاز جدا. من عيوبها هو عدم تنوع البيئات بشكل كافي، لكني أقدر تفهم هالشيء لأنها نازلة على جهاز ضعيف في النهاية. وأحيانا الظهور المفاجئ للأعداء مزعج جدا، وفوق هذا الاندفاع بعد تلقي ضربة ينرفز في مناطق المنصات، لكنها مش مزعجة بنفس درجة كاسلفينيا ونينجا جايدن. اللي يحب ألعاب الأكشن ثنائية الأبعاد نفس شاكلة هاللعبتين اللي ذكرناهم يشتريها بدون أي تفكير، وهي على فكرة أسهل منهم بكثير. هل هي أفضل منهم؟ ليس بضرورة. اللعبة بالمجمل مش صعبة أبدا، وهي سهلة إذا عرفت كيف تلعبها. وبس والله، أنا أتوقع أن الكثير ما يعرف هاللعبة، بس اللي يعرفها خلي يخبرنا. نشوفكم على خير.